شكرا وتحية لجميع المتدربين والمتدربات. إذا بالنسبة للحصة الموالية دونك نحاول نشوف لا سويت ديال لي زيكزارسيس اللي شفنا لا ديانييغ فوا. ديجا صحنا ان اكزرسيس ديال نيميرو 1 نيميرو 2 نيميرو 3 نيميرو 4 et on arrive à l'exercice numéro 5. إذا نقراو l'énoncé ديال l'exercice. Exercice numéro 5. Une voiture parcourt 100 km par heure, puis 160 km par heure, puis 80 km par heure. On vous demande de calculer la vitesse moyenne du parcours. يعني هنايا راه سي تري سامبل، ماشي شي حاجة كومبليكي. تو سامبلومون غادي نحسبو المعدل الحسابي العادي. عندنا تروا فيتاس تما، دونك غنحسبو لا مويان ديالهم اريتميتيك. إذا pour calculer la moyenne arithmétique، إذا لا ميثود إيسي كون فو فويي عندنا لا فيتاس الأولانية، لا فيتاس الثانية، لا فيتاس الثالثة. دونك غنحسب لا مويان اريتميتيك ديال هاد ثلاثة ديال لي فيتاس غتعطينا 113 على 3. الطريقة باش حسبناها غادي نديرو 100 زائد 160 زائد 80 مقسومة على 3، ولا ممكن نستعمل لا فونكسيون ديال لا مويان اريتميتيك هنايا في ليكسل. ها هي لا مويان ديال هاد 3 فاريابل، دونك غتعطينا 113.3 كيلومتر بار اور. إذا فوالا بالنسبة للإكزرسيس 5. Pour l'exercice numéro 6. قراو l'énoncé ديال l'exercice. Dans une entreprise industrielle, on calcule les individus en fonction de leur salaire horaire, soit le tableau ci-dessus. عندنا الطابلو هنايا، دونك عندنا sous forme de tableau en classe 8 10 10 12 12 14 14 16 16 18 توتال، وتعطينا اف اي هنايا اللي هي لا فريكونس بلا بورسونتاج. التوتال ديالهم غيعطينا واحد. دونك لو ترافاي افير قال لنا حسب calculer le salaire moyen, calculer le salaire horaire modal, calculer le salaire horaire médian et déterminer les 3 quartiles. C'est très simple, tout simplement on doit appliquer les formules. إذا pour la réponse نرجعو l'Excel هنايا. l'Excel comme vous voyez عندنا أول حاجة أنا باش نحسبو لا مويان خصنا نحسبو centre de classe CI. CI de chaque classe 8 زائد 10 هي 18 مقسوم على 2 غتعطينا 9. 10 زائد 12 مقسوم على 2 غتعطينا 11. هي انسي دي سويت بالنسبة لي زوطخ كلاس. من بعد غنحسبو FI CI هيا FI فوا CI يعني 0.12 فوا 9، دونك غتعطينا 1.08. الثانية الثالثة انسي دي سويت. من بعد نحسب هنايا الصوم دي سي اي اف اي. اذا باش نحسب لا مويان عندنا لا فورميل في لي نوسيون ديال الكور. دونك ممكن نحسبوها لا مويان اريتميتيك سي لا صوم دي اف اي سي اي، يعني هاد لا فالور اللي لقيناها هادي هي هنايا نيت هي لا مويان اريتميتيك، ou bien la moyenne le salaire moyen horaire اللي هو اون ديرام. بالنسبة لا كلاس مودال دونك كيفاش كنحسبو لو مود. اذا باش نحسبو لو مود قلنا اول حاجة خصنا نحسبو لي سونتر دو كلاس ونحسبو لي زومبليتود دي كلاس. دونك باش نشوفو واش تما يعني لا ديستريبيسيون عندها لومبليتود ميم امبليتود ولا مختلفين. باش نحسبو اف اي كوريجي لا ان اي كوريجي. إذا كما كتلاحظوا هنايا بالنسبة لومبليتود دايما كيساوي 2. 10 ناقص 8 2، 12 ناقص 10 2، انسي دي سويت. بالنسبة للأخرين راه 2. إذا باش نحسب لا كلاس مودال كنشوف شكون هي لا كلاس اللي عندها لا فريكونس هنايا بلي غروند. إذا شكون اللي عندها لا فريكونس بلي غروند عندنا 0.12 0.19 0.27 23 19. إذا اللي عندها لا فريكونس كبيرة هنا هي 12 14. إذا يعني لو مود كيتواجد هنايا. باش نحددوه on doit utiliser la formule اللي ديجا شفنا اون يعني في لي زيكزارسيس الفوق اللي هي هاد لا فورمول هنايا
اسمحوا لي. Donc je dois brancher mon PC portable. إذا نرجعو هنايا، يعني بحال هاد لا فورميل هنايا. هذه الطريقة باش حسبنا لو مود هنايا في هاد ليكزارسيس هو باش غنحسبو هنايا. إذا غنلقاو بالنسبة لي كالكول، ها هي الطريقة. دونك لا فورميل يساوي 12 اللي هي لا بون انفيريور زائد لومبليتود دو لا كلاس فوا لا ديفيرونس 0.27، ها 0.27 ناقص 0.19 على دي 1 et دي 2. دي 1 هي 0.27 ناقص 0.19 زائد 0.27 ناقص 0.23. دونك يعطينا إيكال، ها لا فورميل هنايا غتبان لكم. إذا غتعطينا 13.33. إذا هي لو مود ديال هاد لا كلاس. Troisième question, calculer le salaire horaire médiane. La médiane. باش نحسبوا لا ميديان de la même manière. دونك كيما شفنا في الكور في لي نوسيون ديال الكور، حيت هنايا في ليكسل كاينين بزاف ديال لي ميثود بور فير دي كالكول. دونك كاين بزاف ديال الطرق بور فير دي كالكول. اذا مي هنايا في ليكسل ممكن تستعملوا هنايا لا بون انفيريور، لا ميديان، لا بون سوبيريور، اف اي اف اي بلس 1. وهنايا قلنا لا ميديان كناخدو 50%، دونك 50%. يعني كنشوف فين جات 50% هنايا 50%. ولكن اول حاجه خصنا نحسبوا الاف اي كوميلي. اذا الاف اي كوميلي كيفاش غادي ندير؟ هنايا الطريقه حسبت اف اي كوميلي هنايا. اذا 0.12 نزيد ليه 0.19 تعطينا 0.31 58 81 1. اذا غادي نشوف فين جات هنايا 50% ولا 0.5. 50% جات هنايا. اذا سافي دير بانه لا ميديان راه كتواجد في لا كلاس بين 12 و 14. وباش نحسبوها هنايا غادي ندير لا بون انفيريور. شنو هي لا بون انفيريور؟ لا بون انفيريور هي 12 ولا بون سوبيريور هي 14، ولا ميديان راه موجوده بين 12 و 14 هنايا. بالنسبه لاف اي اش غادي ناخذ؟ غناخذ 0.31 هنايا و 0.58 هنايا و 50% هنايا. من بعد ندير لا ميثود دانتربولاسيون لينيير ونحسبها. دونك ولا غنطبقو ديريكتومون لا فورميل. لا فورميل كيفاش غادي نحسبها؟ ها هي هنايا. دونك 12 زائد لومبليتود دو كلاس فوا 0.5 ناقص 0.31، 0.5 ناقص 0.31 على 0.58 ناقص 0.31. دونك كتعطينا 13.41. بالنسبه لي كارتيل سي دو ميم برانسيب ديال لا ميديان كنستعملوه في لي كارتيل. هنايا اوليو باش ناخذ مثلا 50% دونك كا 1 غناخذ 25% يعني 0.25. كا 2 هي نيت لا ميديان هي 0.5 وكا 3 هي 0.75. سي ميم برانسيب. اذا ناخذ مثلا بالنسبه لكا 1. شوفوا بالنسبه لكا 1 كيفاش حسبنا هنا. اذا قلنا كا 1 كناخذ 25%، سيتادير 0.25. 0.25 في الكوميل هنا فين جات؟ جات هنايا ها هي 0.31 يعني سيتادير اون باراليل 10 12. اذا بين 10 و 12. اذا اش غادي ندير هنا بور فير لي كالكول؟ كندير 10 لا بون انفيريور زائد لومبليتود دو لا كلاس اللي هو 2 فوا 0.25 0.25 ناقص 0.12 على 0.31 ناقص 0.12. دونك كتعطينا 11.37. لا ميديان نيت هي كادو هي لا ميديان سي لا ميم برانسيب ميم يعني ميم فالور. وبالنسبه لكا 3 يعني كارتي 3 اش غادي ناخذو هنا؟ تقريبا نفس لا فورميل اللي درنا هنايا ولكن غناخذو هنا 0.75 يعني 75%. فين جات 75%؟ جات هنايا 0.81. اذا باش نحسبها دونك يعني جات في لا كلاس 14 16. اذا الطريقه باش نحسبها هي 14 سيتادير لا بون انفيريور زائد لومبليتود دو كلاس اللي هو 2 فوا 0.75 ناقص 0.58 على 0.81 ناقص 0.51. دونك كتعطينا 15.48. دونك فوالا بالنسبه ليكزارسيس نيميرو 6. بالنسبه ليكزارسيس نيميرو 7. في ليكزارسيس نيميرو 7
عندنا لو طابلو suivant présente la distribution de 50 personnes selon la taille en centimètres. Selon la taille, عطاونا لا taille هنا بسنتيمتر يعني sous forme des classes وعندنا لو nombre des personnes qui ont هاد لا taille هنا. إذا بلا ما نقرا لي طابلو راه باينين جو كروا. دونك هنا calculer la taille moyenne des personnes, calculer le mode, calculer la médiane, calculer les quartiles, représenter graphiquement cette distribution. تقريبا même principe que l'exercice précédent. دونك باش نحسبوا لا مويان هنا ديال لي بيرسون، اول حاجه خصنا نحسبوا السونتر دو كلاس سي اي، لي سونتر دو كلاس. من بعد نحسبوا ان اي سي اي، ان اي سي اي، ونحسب التوتال ونحسب لا مويان. اذا بوغ فير باش نديروه، اذا نشوفوا الطريقه هنايا في الاكسل شنو درت هنايا. اكزرسيس نيميرو 7. اذا كما كتلاحظوا هنايا خديت يعني لي طاي اللي عندنا اون سنتيمتر اللي هي على شكل مجالات، وحددت هنا لا بون انفيريور ولا بون سيبيريور 150 165 165 170 انسي دو سويت. هنا ان اي. دونك من بعد غنحسب ا اي لومبليتود دي كلاس، ها هي 15 يعني 165 ناقص 165. من بعد حسبت سي اي، من بعد سي ان اي، من بعد ان اي سي اي، من بعد ان اي كيميلي كرواسون. اذا هنايا باش نحسب لا مويان 171 اللي لقيت فيه. اذا اول حاجه حسبت سي اي وحسبت ان اي سي اي. اذا دونك ان اي سي اي هي لو نومبر هنايا ديال لي بيرسون فوا لو سونتر دو كلاس. عطانا هاد لا فالور هنايا انسي دو سويت حتى نكمل ولقيت التوتال. اذا باش نحسب لا سوم هنايا يعني لا مويان ديال هاد لي بيرسون، دونك كندير التوتال هنايا اللي هي لا سوم دي ان اي سي اي على لا سوم دي ان اللي هي 50. اذا 8551 على 50 دونك تعطينا 171 هي لا طاي موين. هذا بالنسبه للسؤال الاول. السؤال الثاني قال لنا كالكولي لو مود. دونك باش نحسبوا لو مود هنايا، باش نحسبوا لو مود اول حاجه اللي خصنا نديرو خصنا نحسبوا سو كون ابل لي زومبليتود دو كلاس. نحسبوا لي زومبليتود دو كلاس. دونك حسبنا لومبليتود هنا، شنو لاحظنا؟ لقينا بانه ماشي بحال بحال. دونك هنايا 15، هنايا 5، هنايا 5 10 15. دونك مختلفين، يعني بان لي زومبليتود دو كلاس نو سون با لي ميم. اذا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نحسبوا سو كون ابل ان اي كوريجي. لي ان اي كوريجي هو هذا، لي ان اي كوريجي. الطريقه باش كنحسبوه ها لا فورمول هنا، ها هي عندكم هنا ان اي كوريجي كيساوي ان اي فوا ا ان على ا اي. ا ان هي اصغر امبليتود لي بلي ريبيتي، اصغر امبليتود لي بلي ريبيتي. شنو هو اصغر امبليتود؟ هنايا 5 واللي كثير هنايا هو 5. اذا كناخذ هي 5. اذا باش نحسب ان اي كوريجي اش كندير؟ كندير هنايا ان اي شحال؟ ان اي هو 15 فوا ا ان هي 5 على 15. اذا تعطينا 5 6 10 8 1. هذا بحسبت لي ان اي كوريجي. من بعد هنايا باش نحسب نشوف دابا شكون هو لومبليتود، شكون هو لا كلاس مودال ابارتي من ان اي كوريجي. اش كنلاحظ بان لو مود هنايا فين كيتواجد هنايا 10. اذا يعني بان لو مود كاين بين 170 و 175. وباش نحسبو بنفس الطريقه باش حسبنا في اون هو، دونك غنحسبو دونك لو مود هي كيساوي 170 زائد 5 سيتادير لومبليتود دو لا كلاس فوا دي 1. دي 1 شنو هو دي 1؟ سيتادير الفرق بين 10 و 6، 10 ناقص 6 على دي 1 بلس دي 2. دي 1 شنو هو؟ دي 1 هي 10 ناقص 6 و دي 2 هي 10 ناقص 8. اذا يعطينا 173.3. هذا بالنسبه للمود. بالنسبه لا ميديان، لا ميديان سي دو لا ميم شوز. دونك كنشوف هنايا لي ان اي كوميلي، لي ان اي كوميلي ماشي الكوريجي هنا، لي ان اي كوميلي حيت فاش كنستعملوا الكوريجي هو غير في لو مود. بالنسبه لان اي كوميلي كندير الان اي كوميلي 15 زيد ليها 6 تعطينا 21 انسي دو سويت. دونك التوتال ديال لي ان هي 50. اذا نقسمها على جوج، حيت هنا نشوف فين جات ان على جوج. ان على جوج هي 50.
50 فين جات هنايا هاي ان على جوج باردون، ان على جوج هي 25 ماشي 50. 50 على جوج هي 50. 50 فين جات 25 فين جات هنايا. اذا يعني في لاكلاس 170 175. اذا باش نحسبها دونك نستعمل الطريقه لا فورمول اللي شفنا تو تالور. اذا هي 170 زائد لومبليتود دو لا كلاس 5 فوا 25 ناقص 21. هيا 25 ناقص 21. 25 ديال نص ديال لي فيكتيف. 25 ناقص 21 على 31 ناقص 21 دونك يعطينا 172. كا 1 هنايا تقريبا ميم برانسيب ديال لا ميديان. كا 1 غناخدو هنايا 50 على 4. 50 على 4 هي 12 شونس. اذا الطريقه باش غنحسبها هي 150. اذا كنشوف 12 شونس فين جات. 12 شونس جات هنايا. هاهي شوف هنايا جات هنايا في لا بروميير كلاس نيت. اذا كيفاش غنحسبها؟ غادي ندير 150 زائد 15 يعني لومبليتود دو كلاس فوا 12.5 مقسومة على 15 ديريكتومون هنا، حيت داك ناقص صفر ناقص صفر يعني غادي ندير 15 12 شونس على 15 دونك عطاتنا 162. بالنسبة لكادو هو نيت لا ميديان، وبالنسبة لكا3 غناخدو 50 على فوا 75% يعني 75% ديالها. دونك 75% فين جات؟ جات في 37.5. 37.5. اذا كيف فين جات 37.5؟ جات هنايا يعني في لا كلاس 175. اذا غادي دير 175 زائد لومبليتود دو كلاس فوا 37.5 سيتادير 50 على فوا 3 على 4 يعني 75% ديالها. 37.5 ناقص 31 على 47 ناقص 31 دونك تعطينا 179.06. بالنسبة لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو لا ديستريبيسيون راه باينة جو كروا هنايا درت ليها لا بريزونطاسيون باش تبان لكم مزيان. هيا دونك سو فورم دان هيستوغرام كدير 150 165 على حساب لي كلاس اللي عندنا، وكان بريزونطي على حساب لي ان اي ولا لي اف اي سا ديبون. دونك في لاكس دي زابسيس كنديرو سو كون ابيل لا تاي، وهنايا كندير اما لا فريكونس اما لي ان اي سا ديبون على حساب، وكتعطينا لو نومبر يعني لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال هاد لا ديستريبيسيون. سي تري سامبل. اون باس